الشيخ زاكو، مني لك كل الدعم، تحياتي على الهضرة اللي قلتها، بارك الله فيك خويا. بالك كاين الناس ما يحبوكش، بصح راح تعجبهم هذه المره. بالنسبة لي، كي تروح تعيش في اوروبا وتولي منحل ولبست الاخلاق تاع الاوروبيين، تيك توكك ديروه يشوفوا الاوروبيين، ما تصدرناش خماجك للجزائر حبيبي. كان حتى واحد يقدر يدير هكذا. انا normalement انا نشوف بلي العائلة تاعو ولا العرش تاعو اللي دمر لهم السمعة تاعهم، normalement يخرجوا ببيان في الجريدة بلي نحن نبرأ امام المجتمع وامام الله من الانسان هذا. وش اللي داروا العائلة تاعو؟ راهم طولوا ناس الشرق، ناس محافظين، ومش الشرق ولا منين. نلوم كيو يا حبيبي، انا نلومه هو، ماهوش صغير. وبالك اول مرة راح تعجبهم على جال الهضرة اللي قلتها. ولا غلطتكم 68 الف اللي كانوا يشوفوا فيه. حبيبي، انت اللي خرجت تدافع على صاحبك وراك تقول غلطتكم 68 الف اللي كانوا يشوفوا فيه. اذا انا عارفك راجل وزعيم وتخبط يدك فوق الطابله، اخرج دير فيديو قول انا يشرفني انه يما واختي كانوا يشوفوا في ال live تاع كيوي هذاك. À part ça ما عندكش مصداقيه، ما تحكي لنا لا على الحسد ولا على غيره. نعرفك راجل وزعيم وزعما باللي انت راجل مع صاحبك، خرج لنا قول لنا باللي صاحبي كيوي يشرفني، انت قولها باللي يشرفك انه يماك والاخت تاعك والمحارم تاعك وباباك وخوتك يتفرجوا ال live تاعو، وقول avec plaisir. قول باك تقول صاحبك وراجل وليد فاميليا، راك تقول هكذا وليد فاميليا وخطين تحت وليد فاميليا. حبيبي، وليد فاميليا يصلح انه يشوفوه داركم. نتحداك اذا ما خرجتش ودرت فيديو وقلت بلي انا اتشرف انه يما والاخت تاعي تشوف ال live تاعو. À part ça ما عندك حتى مصداقية يا اخي العزيز. صاحبك وليد فاميليا وخلوه يعيش، OK. هذه هي الهضرة الوحيدة اللي نقولها لك انا حبيبي، باش تا ما نشوفوكش انسان عندك زوج وجوه، باش تكون راجل عندك وجه واحد تحشم به وتقابل به. اخرج فيديو قول انا يشرفني عائلتي يشوفوا هذا الانسان وليد الفاميليا اللي راهو يعيش حياته. D'accord حبيبي العزيز؟ OK، à part هادشي ما عندنا حتى كلام.